إذا كان الرجل أو زوجك يشخر وبصوت عالي فقد يكون الأمر غير مزعج، وإنما قد يكون هذا سبب في وفاته. قبل البدء لا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس. هناك دراسات حديثة أكدت أن الكثير من الأشخاص الذين يقومون بالشخير وبصوت عالي يفقدون أرواحهم عند الصباح. لكن ما السبب في ذلك؟ هناك مشاكل كثيرة، وأولها هو انسداد مجرى التنفس عند الليل، وهذا ممكن أن يسبب نقص الأكسجين إلى الدماغ، ونقص الأكسجين إلى بقية الأعضاء، وممكن يؤدي إلى أمراض القلب، أو ممكن أن يكون بسبب أمراض القلب وأمراض الدماغ. لذلك ينصح باستخدام الجهاز التنفس الليلي، والذي يوضع في منطقة الأنف ويساعد على التنفس ويمنع تطور تلك الحالة ويمنع حدوث الموت المفاجئ. ولمزيد من المعلومات لا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس.